بابي ايه بابي عملت استفكار بابي يمكن يخليني انطلق بعالم الفن وشو الاستفكار بابي بابي بدي غني للاطفال لك هيفا غنت الواوا وضربت وكسرت الارض ونانسي عجرم غنت شخبط شخبيط وكسرت الارض فايش رايك بابا غني للاطفال بركي بتفتح معي يعني ولك تقبرني بابي تقبرني يا شدماغ انخاع كلك انخاع بابي لك بابي وحضرت الاغنيه ايه بابي بس بدي ولاد حتى غنية قدامهم بدي شوف ردة فعلهم واذا حبوها بعمل شداء عنوانه مكحكح يغني للطفل ايه يلا قوم بابي قوم تروح على المدرسة اللي حدنا مديرة صاحبي وبده خدمة ليه منجربها عنده يلا بابي يلا يلا هيا بابي يلا بسا يلا يا صغار ويا حلوين هلأ في عنا شاب جديد بدو يغني لكم غنية إلينو فنان صاعد في عنا فنان صاعد اسمه مكحكح رح يغني لكم غنية جديدة وبدي منكم بالأخير تقولولي إذا حبيتوا الغنية أوكي؟ تفضل مكحكح يلا يلا بابي يلا يلا بيتو يلا كسلان رح نقي وراح اطبس له وجهه راسه بالقي قد برمان راح ربي واللي مطلمس بدي غطسه بالبيبي والفزعين راح اشوي ابو الجرادين بحطه راح انفي هالكسلين راح نقي وراح اطبس له وجهه راسه بالقي واللي مطلمس بدي غطسه بالبيبي والفزعين راح اشوي بابو الجرادين بحطه راح انفي او هالكسلان راح نقي ولك روق بابي تقبرني روق بابي حش تبكي يا عمي حش تبكي قلت لك ما حدا بيقدر الفن بالبلاد ولك يا عمي روق بالفن بدك واسطة تتمشي تقبرني ولك حش تبكي بابي تقبرني صلخت لي قلبي ولاه لعيك بابي انا عجبتني غنيتها كتير رجع غني ليها بشرفك بشرف بابي حبيتها وحياتك انت بابي ولاه هل كسلين رح نقي وراح اطبس له وجهه راسه بالقي حبيتها بابي كثير حلو يلا وهالكسلين راح نقي وراح اطبس له وجهه راسه بالقي قد برمان راح ربي